يا هلا بحبايبنا، حبايب قلبي. انا قلت لكم اختاروا mix عمود نسوي. وقع عيني على هذا التعليق، الاناناس والش اسمه وجوز الهند. هسه جبت اناناس وقطعته، وهذا جوز الهند، هسه راح نبدا نشتغل به. هسه زرفناها، نفرغ ميها ويا الاناناس. هسه فرغنا المي مالته، هسه راح نبدي نكسره. بعد معاناة قشرناه، وان شاء الله تطلع النتيجة طيبة. عندي احساس هذا الايتم راح يطلع في شيء خرافي، ما اعرف. طيب جوز الهند طيب كله. هسه ندير المكونات والجوز الهند والخلطه السحريه بالدي اس. شنو حبيبي؟ فستق؟ ايش بيه؟ كيلو؟ قدح يعني قدح بثلاثة. هسه خلصناه، طلعناه من الدي اس. الجوز الهند هنا وخلينا نذوقه. زين طبعا، مو انفجاري ولا خرافي، بس زين طيب. بس طعم الاناناس طاغي عليه، مع العلم انا خليته هو جوز هند، خليت 4 من هذني، 4 جوز هند، بس ماني لا استخدمت لا طعم ولا لون باي شيء، لا طعم جوز هند لا طعم اناناس، عفتن طبيعيات حتى بدون اي لون بدون اي نكهة. خليتني بس طلع يعني زين طيب. شوفوا لنا بعد يا mix كتبوا لنا واحنا بخدمتكم.